22 يوم نزلت 12 كيلو. هو اكثر موقف دائما بتذكره، يعني من افضل الاشياء اللي بعتبرها اني مريت فيها بالسجن. انا ما كنت متوقع انه بيوم من الايام انحبس. طيب يا جماعة الخير، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول حلقة من فكرة هذا البرنامج، أو خلينا نسميه سلسلة ممتاز. خلص احنا هلا قررنا سلسلة. راح يكون أول حلقة بشكل عام عن الموضوع، وآخر الحلقة راح يكون كيف راح نشتغل نظام هذا الإشي. نزلت قبل كم من يوم ستوري على الانستغرام تسألوا فيها أسئلة عن السجن، فأنا ما قرأت الأسئلة نهائيا، وأعطيت حسابي لحد من الشباب فرغ لنا هيك كانوا 30-40 سؤال تقريبا ما قرأتهم. فهلا أديب بده يسألني إياهم. تفضل أديب. السؤال الأول: شو كان شعوري لما شفت الأسرة وقابلتهم على الحقيقة؟ الشعور أولها كان كأني أنا عن جد بحلم، لأن أنا ما كنت بتخيل بيوم من الأيام ممكن ألاقي هذول الناس، خاصة جوا السجن. أنا ما كنت متوقع إن بيوم من الأيام أنحبس. كنت مستبعد إني أشوفهم، لكن لما شفتهم على أرض الواقع شفت فعليا ناس بيختلفوا عنا. يعني ناس كيف ناس بيختلفوا عنا. الحياة اللي هم عايشينها، هم صح بالسجن صار لهم عشرات السنين، في منهم 20 سنة، في منهم 15 سنة، لكن هم فعليا عايشين حياة افضل منا من ناحيه انه هم منظمين وقتهم، بيعرفوا شو بيعملوا باليوم، ما بيضيعوا الوقت هيك خلص. يعني مجرد مر اليوم عشان نعد ايامهم ونخلص من الحياه هاي. بتحكي عن ناس مرتبين امورهم، منظمين حياتهم كلها، بيتعلموا العلم دائما اول شيء عندهم. مش العلم بالقصد انه جامعه وراح على الجامعه وامور زي هيك، لا، العلم انه يستفيد من حياته ويتعلم من خبرات الناس الثانيه، ويتعلم من ايش الناس الثانيه بتعرف يعني. فكانت فعلا لقائي فيهم كان عباره عن شيء من افضل الاشياء اللي بعتبرها اني مريت فيها بالسجن. السجن الاداري هو انت معتقل بدون تهمه، يعني انت الاحتلال شك فيك بموضوع معين، لكن هو مش متاكد، يعني هو مش عارف هو موجود ولا مش موجود، بس هو خلص عارف انه في شيء، يعني حسب كيف الاحتلال بفكر. بالنسبه له انه في شيء، بس هو مش عارف شو هو، فخلص بحبسك وبحطك بالسجن زي ما يسموه احترازي. يعني في حال صار في حال فكر يعمل شيء. مرات بيكونوا كثير اشخاص او اسرى باعتقال اداري، واعتقال الاداري بتمدد. كم يعني مرات هو يا 3 اشهر يا 4 اشهر يا 6 اشهر، وفي كل مره بتجدد. يعني انت بتجدد في يوم الافراج. يعني مثلا حكمت 6 اشهر اداري، بس اخلص 6 اشهر باليوم الاخير بكون خلص مجهز حالي بدي اروح، بيجوا يعطوني كمان قرار تمديد 6 اشهر او 4 اشهر زياده. فهذا المنوال في ناس سنين صار لهم بالسجن، وفي كثير حالات منهم بهذه الفتره اللي هم بالاداري يكونوا الاحتلال بدور له على اي تهمه حتى خلص يخليه عنده على لفتره، يعني يحكموا حكم. هم الاسرى الاداريين باختصار هم الاسرى اللي معتقلين بدون احكام، بدون ما في موعد افراج محدد، بدون ما يكون في تهمه. لا، موضوع الزيارات كان زمان. هلا موضوع الزيارات صح، في زيارات، موضوع الزيارات موجود في زيارات، لكن زمان كانت قصه تجيبوا شيء. وبتذكر كانوا الشباب بيحكوا لي بالسجن صار لهم 10 سنين و20 سنه، انه كان اهلهم زمان يجيبوا لهم فواكه معهم، او يجيبوا لهم اغراض معهم، او شغلات صناعات يدويه، او شيء مثل هيك شغلات. يعني كانوا يدخلوا اشياء على السجن. لكن هذا الشيء صار لا، مقطوع. صار بس مسموح شغله واحده، 5 صور مطبوعه، هذه الصور عاديه يعني، مسموح تاخذهم من الاسرى. يعني المهجع هو القسم اللي بيكون بضم عده غرف، وكل غرفه فيها عدد من الاسرى. لكن تقريبا ممكن نعرف السجن الاسرائيلي في اقسام، كل قسم تقريبا فيه بتحكي عن 10 ل 15 غرفه، وكل غرفه تقريبا فيها من 6 ل 10 اشخاص هيك تقريبا. يعني بشمل كل السجون تقريبا، انه هيك ترتيبهم تقريبا. في سجون 8 بيكون بالغرفه، في سجون 6، في سجون 10، وهكذا. يعني اي اسير بدخل على السجن جديد، الاسرى القدامى اللي عنده اواعي زياده، مثلا اهله دخلوا له اواعي، لانه مسموح الاهل يدخلوا كل 3 اشهر، مسموح يدخلوا كم من لبس، يعني كانه تريننج واحد، انه بدل الرياضه وكم من شغله هيك صغار. يعني فكل واحد مثلا اهله بدخلوا له مثلا اواعي اكبر من نمرته او اصغر من نمرته، بحطهم على جهه، وفي حال دخل اسير جديد بعطيه اياهم اذا كانوا عياسه. النظام جوا السجن يعني هو مش نظام من الاحتلال، هو نظام من الشباب نفسهم، من الاسرى نفسهم. هم نظموا حالهم اللي يعيشوا حياه فعلا يقهروا السجان فيها. الأكل ضمن التحقيق هو أسوأ ما يكون في مرحلة الاعتقال. مرحلة الاعتقال كله، من حد ما ياخذوك من باب بيتك لحد ما تروح على باب بيتك، أسوأ إشي ممكن ينحكى عنه هو الأكل. بيكون في لك مقدار معين من الأكل، بيحكوا لك هم إن هم حاسبينه حسب النظام العالمي، إنه الأسير بيطلع له عدد سعرات معينة، أو الإنسان بيطلع له عدد سعرات معينة باليوم. هم بيحسبوا لك اياها هيك. يعني بكون الاكل جدا سيء، غالبيته مش مطبوخ، له رائحه كريهه جدا. يعني انت بس تشم ريحه الاكل بتقلب معتك ما بتاكل. مثال على الموضوع، يعني عشان قد ما شرحت ما راح يتخيلوا الموقف كيف، لكن مثال بسيط على الموضوع: في اعتقالي الاخير بعام 2019 كنت في التحقيق 22 يوم. ب 22 يوم نزلت 12 كيلو. 22 يوم نزلت 12 كيلو فيهم، عشان يعرفوا شو هو الاكل. يعني جوا كانوا يجيبوا لي 3 وجبات، فطور غدا عشاء. هم بيسموهم فطور غدا عشاء، يعني 3 وجبات، بس ما بيمتوا الاكل ولا باي صله.
هو صح، انا بحكي عن السجن يعني مش انبسطت فيه، بس انا بحكي عن السجن إني استفدت منه فعليا. هو من اهم المراحل اللي استفدت فيها بحياتي كلها. كنت صغير يعني، كان عمري 19 سنه ايامها، بس فعليا اول ما تدخل السجن كاول اعتقال لك بتكون حاس حالك بقبر، او حتى يعني اكثر من قبر. يعني بتحس حالك انت لحالك موجود بين، يعني انت موجود بغابه كل اللي حواليك ضباع، هيك بالضبط، محققين ومخابرات وسجان وكل شيء بتلاقي حواليك، وانت لحالك موجود. تحدي بينك وبين نفسك انك انت تتحمل ولا ما تتحمل، بس تتأقلم مع المكان بالضبط. كيف الأسر صار 20 سنة جوا وهي عايشين لحد الآن، وروحهم ومعنوياتهم يعني عن جد. أنا الشيء اللي دائما بحكيه عن موضوع الأسرة إنه معنوياتهم دائما عالية في كل شيء، دائما عالية، دائما يعني. كانوا هم اللي يعطونا. أنا مرات في الاعتقال الأول كان الواحد يتعب، لأنه واحد يعني 19 سنة عمري وداخل السجن أول مرة بجربه، وقاعد مع ناس عمرهم 40 و45 سنة و50 و60 سنة، اللي صار له 10 سنين و20 سنة وكل الكلام هذا، ناس يعني صار لهم زمان بالسجون. فانا واحد زي حالاتي اللي شاف الحياه برا والتكنولوجيا وكل الامور هاي، مره واحده هيك يعزلوه عن كل العالم ويحطوه مع ناس مش راح احكي ما بيعرفوش عن الحياه اللي برا، لكن هم منقطعين صار لهم فتره عن الحياه اللي برا. بتحس حالك بمكان انت مش إلك، لكن فعليا الشطاره انك عن جد تتاقلم مع هذا المكان وتستفيد منه، تستفيد من الناس الموجودين هناك، من علمهم، من طريقه تفكيرهم، من تعاونهم، من صبرهم. هو اكثر شيء تستفيده بالسجن هو الصبر. اول يوم دخلت بتذكر انه دخلت على سجن ريمون قسم 4 في شهر 1 2000، واخر شهر 1 2017 دخلت على قسم 4. وكان في شاب واحد بس بعرفه بذاك القسم اسمه عمار، كان من القدس، وكنت بعرفه معرفة بعيدة يعني، مش شخصية ابدا يعني. من يعني يمكن التقيت فيه مرتين ثلاثة برا قبل ما ينحبس، ولما دخلت السجن تعرفت عليه اكثر يعني. كنت الوحيد اللي عارف اسمه، فدخلت مشيت معه يعني. فاول ما دخلت على السجن كنت مع عمار يعني، سلمت عليه كيف حالك شو اخبارك، حكى لي الحمد لله على سلامتك. تخيل الحمد لله على سلامتك من التحقيق اجيت على السجن هلا، فهيك الحمد لله على سلامتك. فرحنا على يعني بلشنا نلف بالساحه. اول ما اي اسير بدخل بوقفوا كل الاسرى اللي بيكونوا بالساحه، 120 اسير اللي بيكونوا بالساحه، منهم برا مثلا خلينا نحكي جزء منهم نصهم برا بالساحه دين بلفوا، بوقفوا كلياتهم بيجوا عند الباب وبوقفوا زي طابور يعني، بصير هيك بصفوا زي ورا بعض وبيسلموا على الاسير الجديد وبقول الحمد لله على سلامتك، يعني انه طلع من التحقيق وكل الامور هاي، وان شاء الله بسيطه وبتروح. الاسرى اللي صار لهم 20 30 سنه بالسجون بيحكوا لك هذا الكلام، بسيطه ولا شيء وبتروح، هلا بتقعد بيننا كم من يوم ان شاء الله بتروح، بنروح هيك. فهذا الموقف اللي كل يعني كل اسير كان يدخل على السجن كان يصير نفس الموقف معه، انه يجوا الاسرى كلياتهم وقفوا يسلموا عليه. وانت بتحكي عن اسرى كبار يعني، اسرى كبار يعني، اسرى صار لهم عشرات السنين بالسجون. هلا راح جاوب على هذا السؤال، بس الناس ما راح تستوعب الجواب، راح تعتبرني يعني هو عن جد كان عايش بالسجن ولا كان عايش بفندق هذا. بس فعليا كنا بنتمنى انه يكون اليوم اطول من 24 ساعه عشان نلحق نخلص الاشياء اللي علينا جوا السجن، لانه زي ما حكيت قبل السجن فيه نظام. الاسير لما يدخل على السجن هو بينظم حاله وبينظم حاله من الناس اللي حواليه. هو اكثر موقف دائما بتذكر يعني لما اي حدا يسال عن السجن، هو اول يوم لما دخلت غرفه 59. اول ما دخلت على سجن ريمون دخلت على غرفه 59، اللي الغرفه اللي كان فيها عمار. اول ما يدخل على واحد جديد على غرفه بيقعدوا الناس اللي عايشين بالغرفه هاي بيقعدوا زي حلقه دائره حتى يتعرفوا على بعض ويعرفوا الاسير، حتى يتعرفوا على الاسير وهو يتعرف عليهم. في اول قعده بلش من اليمين، اخوك فلان الفلاني محكوم 9 مؤبده، اخوك الفلان الفلاني محكوم 13 سنه. ووصل عندي الدور فقلت لهم اخوكم بالله صالح صغيري، عمره 19 سنه، من القدس، لسه مش محكوم، موقوف يعني، ما انحكمت لسه، بس في عندي قضيه حسب ما معطيني يعني. اتفاجأت ثاني يوم بانه في واحد من الشباب اللي كانوا قاعدين كاتب على لوحه الاعلانات بالساحه، في زي هيك لوحه كل واحد بكتب خاطر او شيء بيعلقها على اللوحه عشان الشباب يقرا، او في خبر مثلا بكتبوه هيك يعني. بقرا باللوحه الا في واحد كاتب رائد ابو حمديه الله يفك اسره، محكوم 9 مؤبدات، مكتوب دخلت السجن شبلا فاصبحت الان فيه عما لاشباله. وكاتب على الخاطر من 10 ابيات، وكاتب بالاخر توقيعه رائد ابو حمديه ابو ابراهيم. فكان بالساحه بكزر، كزرت ما رحت الالف اكزر معه اساله، بيحكي لي هو معتقل من 96 وانا محبوب، انا مواليد 97. بيحكي لي انت اول شخص بعيش معه انولد وانا جوا السجن. فحكى دخلت السجن شبلا فاصبحت الان فيه عما لاشباله. انحبس وعمره 19 سنه، نفس عمري انحبس وانا انولدت وهو جوا السجن. هذا من اكثر المواقف اللي بتذكره دائما يعني. وبتذكر يومها اهداني سجاده، وكان ضل يعمل لي بسبوسه، كان ضل بالسجن يعمل لي بسبوسه. خلص صالح ايش بدك تتحلى اليوم؟ بسبوسه. فكان كل يومين ثلاثه يعمل لي بسبوسه يعني. الاضراب عن الطعام هو امتناع الاسير عن الاكل لعده اسباب، منها مثلا في اضراب فردي وفي اضراب جماعي.
الإضراب الفردي هو مثلا بكون في أسير مثل ما حكينا عن الاعتقال الإداري، بكون في أسير معتقل إداري بضلهم مددوا الحكم تبعه، مثلا اعتقلوه وحكموه إداري فبضرب عن الطعام حتى يلغوا الاعتقال الإداري عنه ويروح. فما بالك لما يكون أنت معتقل بدون تهمة، يعني أنت معتقل وأنت مش عارف ليش معتقل، ما بتعرف أنت رح تروح، هون المصيبة إنك ما بتعرفش أنت رح تروح. فبضرب عن الطعام، بوقف أكل في له مراحل، أولها بوقفوا عن الأكل، بعدها بعد ما تشد الأمور يعني أكثر وتتصاعد الأمور في ناس بوقفوا عن الشرب المي كمان. الإضراب عن الطعام هو وسيلة من الوسائل يعني بصعد فيها الأسرى حتى ياخذوا مطالبهم، وكثير إضرابات نجحت. في إضرابات جماعية، وأنا بالسجن عشت إضراب واحد 2017، كان في كثير مطالب للأسرى. من المطالب بيكون مثلا إنهم يزيدوا عدد الزيارات أو يدخلوا اشياء ممنوع تدخل على السجن، يعني منعها الاحتلال تدخل على السجن. او مثلا في اضراب صار ب 2012 للاسرى الاداريين، اضراب الاسرى الاداريين صار لهم اضراب 2012. في كثير اضرابات بتصير وبتنجح، الاسرى بياخذوا مطالبهم، مثل الاضراب الاخير اللي صار قبل فتره بسيطه، قبل وقت قصه الشباب السته اللي اخذوا انتزعوا حريتهم من السجن. الشباب بعدها دخلوا اضراب عن الطعام ونالوا الاشياء اللي بدهم اياها. ففعليا هو الاضراب عن الطعام هو واحد من أسوأ الخطط اللي بيستخدمها الأسرى حتى ياخذوا ايش بدهم اياه. هو أسوأ شيء لأنه هو انت بتحكي عن انت واحد بقاتل بروحه، يعني واحد قاعد بقاتل بجسمه بروحه، ما باكل. تخيل انت كيف واحد نازل على معركه وهو مش ماكل ولا اي شيء، وهيك مش راح ياكل ولا شيء لحد ما يخلص المعركه. بالضبط هيك تخيلها، هو قاعد نازل على معركه بقاتل بكل شيء له. الاعتقال الاول سبب دخولي على السجن هو حسب ما هم بيحكوا يعني التحريض على العنف والارهاب على الانستغرام. حياة الله، هذه كانت تهمة الاعتقال الأول. الاعتقال الأول والثاني، الأول 8 أشهر، والثاني 22 يوم تحقيق عند الشباك. طيب التليفون مسموح بالسجن؟ ولا شو كنا نحكي واتساب؟ مش كنت أحكي معك واتساب أنا بالسجن؟ أنا بتذكر كنا نحكي واتساب. ما كنت أعرفك أيام أنا. التلفون غير مسموح بالسجن، إيش يعني طبيعي. طيب كيف بيتواصلوا السجناء مع أهاليهم؟ بالطريقة اللي دوخت، يعني كيف متذكر قصة نفق الحرية اللي قبل شهر؟ يعني من هاي لسه أهون من قصة التلفون جوا السجن. يعني مشكلة الاحتلال مع الأسرى التلفونات. فموضوع التلفونات موضوع كثير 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 معقد، وكثير الاحتلال لحد الآن مش عارف يلاقي أي حل له، ولا راح يلاقي أي حل. البوسطة هي سيارة بورش بيطلعوا الأسرى فيها، باخذوهم لفة من سجن لسجن، باخذوهم هيك لفة هيك جولة بالليل، بيحكوا لهم تعالوا نلفكم لفة. كيف اللفة بتطلع مع أبوك بالليل لما كنت صغير؟ نفس الشيء. البوسطة هي عبارة عن شاحنة، بقدر أوصفها زي شاحنة نقل اللحوم، يعني بنفس الشكل بالضبط عن جد. شاحنة إلى صندوق كبير، هذا الصندوق حديد وفي كراسي حديد جوا، كراسي الحديد اللي بالبرد بتكون زي الثلج، ازاز بتكون زي الثلج، وبالصيف بتكون تغلي غلي. تخيل حالك قاعد جوا غرفة حديد بعز الصحراء، يعني جوا الصحراء قاعد بغرفة حديد وكراسيها حديد من جوا وكل شيء حديد. فانت تخيل قديش كيف راح تكون تنشوي جوا. هذه هي البوسطة، اللي البوسطة بتستمر السفرة فيها من 3 أيام ل4 أيام وفي لها أسبوع. بتلف على كل السجون، يعني انت مثلا بسجن النقب بجنوب فلسطين، بتطلع على شمال فلسطين على سجن جلبوع، سجن مجده، بتلف بتمر على كل السجون، وكل الأسير قاعد جواتهم كلبش طبعا. طيب يا جماعة الخير، هيك بنكون خلصنا الحلقة، خلينا نسميها تعريفية أو الحلقة الأولى للسلسلة زي ما سميناها. بدي تكتبوا بالكومنتس تحت، وراح أتبع كل الكومنتس إن شاء الله، كل التعليقات، إيش الموضوع الجاي نحكي عنه. هلا هذه الحلقة كانت بشكل عام عن موضوع السجن، الحلقات الجاية راح تكون عن موضوع معين في السجن. ممكن مثلا موضوع البوسطة كيف مراحلها مثلا، يعني ممكن موضوع ثاني التحقيق، ممكن موضوع ثالث. اكتبوا بالكومنتس شو اكتر الاشياء اللي حابين تعرفوا عنها، وبنزل بوكس اسئله على الانستغرام انه بدنا نحكي في الحلقه الجاي عن هذا الموضوع. فاكتبوا لي ايش في عندكم اسئله عن هذا الموضوع بالتحديد بالسجن، يعني عن موضوع معين جوا السجن اكتبوا لي اسئله عنه. ونراكم ونستنى التعليقات تبعونكم، وبنشوفكم في الحلقات الجايه. السلام عليكم.